عود ليش بالمدرسة كان المعلم ما يخلينا نشرب مي اثناء الدرس؟ شنو الحكمة بالموضوع؟ بس اريد افتهم. زين هو المي مو مفيد للصحة ومفيد للعقل؟ ليش تحرمني منه؟ محسسني جاي يشرب شسمه والعياذ بالله، وراح اقوم اشوف 1 زائد 1 يساوي 130. ليش 130؟ ما ادري. وعود ليش بالامتحانات انا اراقب المراقب اكثر ما هو يراقبني؟ لحظة، ترى انا جاي امتحن مو هو. اظل اباوع له الى درجة اخليه يشك بيه جاي اغش، وانا كل شي ما عندي، بس هيك مجرد استمتع. لا وخصوصا من يوقفون المراقبين اثنينهم يمي ويسولفون، اعوف الامتحان واقعد اسمع سوالفهم، بحيث نسوا السالفة. قال الصاحب المراقب: وين وصلنا؟ قلت له: استاذ، وصلنا من بعت سيارتك السايبة واشتريت دراجة. وعود ليش بالامتحانات السؤال اللي تعرفه عليه درجة واحدة، والسؤال اللي ما تعرفه تلقى عليه 15 درجة؟ عوفونا من المدارس. عود ليش.